باندا باندا راك داير يا اخي ماشي المولود. واحد السيد عنده طابله تاع المحرق باع لي كلش ب 250,000. 250,000 عطيتهم لك باش تشري بهم la crème. على بالي لقيتها سبا كرهت وانا معاك في الدار. ها خلاص كرهت من الكاطو. هيا باندا هيا تغسل المعلم. وين النهار اليوم؟ كيف درت هذا الفيديو خفيفة، وكيما كاين بزاف اللي قالوا لي ما كاش sound design، ما كاش ال bruit، ما كاش ال bruitage، ما كاش الوقت beaucoup plus، وما كاش الامكانيات. هاي صحيتكم l'équipe، وما تنساوش تابونيو في لاموري في يوتيوب، فيسبوك، تويتر، انستغرام، وكاع البلايص اللي تقدروا تابونيو فيهم في لاموري. صحيتكم.